جميل جدا، مشترك في تمرين اخر من تمارين الرياضيات دائما يتعلق الامر بلي فونكسيون نوميريك ولا جينيراليتي سور لي فونكسيون. بالنسبه للتمرين ديالنا يقول donc soit f la fonction définie par f de x est égale à ax plus 1 sur x. السؤال الاول déterminer d de f، يعني حدد مجموعه تعريف الداله. اذا السؤال الاول لا يكتب دي دو اف. قلنا دائما تكتبوا لي اكس ابارتيان ا غنجيو للداله ديالنا واش فيها الكسر، فيها الكسر. اذا داكشي اللي عندي في المقام يخالف الصفر. كون كان الجذر داكشي اللي وسط الجذر، دونك كون كان الجذر غناخذ داكشي اللي وسط الجذر كبر يساوي الصفر. ملي كيكون عندي المقام داكشي اللي في المقام يخالف الصفر. اذا هنا عندي مقام، اذا هذا الاكس بوحدو اللي غنشوف هذا ما غاديش نتسوق ليه. اذا اكس ديفيرون دو زيرو. ما معنى اكس ديفيرون دو زيرو؟ يعني جميع الاعداد من غير الصفر، يعني ار ايطوال. اذا ممكن تكتبها ار ايطوال يعني بعد الصفر ايطوال، ماشي بلوس ماشي موان. ولا غتكتبها موان انفيني زيرو يونيون زيرو بلوس انفيني. صافي. اذا السؤال الاول واضح. مونطري كو اف اي امبير، يعني غنبينو بان الداله فرديه، نبينو بان اف فرديه بالنسبه للناس ديال العربيه. كيفاش نجاوبو؟ دونك سؤال جوج غنقول ليه بور اكس ابارتيان لشنو؟ الموان لانفيني زيرو يونيون زيرو بلس انفيني. دونك الا كان اكس تينتمي لهذا المجال راه حتى الناقص ديالو تينتمي لهذا المجال. راه باينه هذيك. خذ اي عدد كيما بغا يكون تينتمي لهذا المجال. مثلا واحد ناقص واحد راه كاين هنا، جوج راه كاين هنا حتى هو. دونك جوج موجب والسالب ديالو راه كاين. دونك اي اكس تينتمي لهذا المجال راه الناقص ديالو ينتمي للمجال حتى هو. انا قلت لك خذ جميع الاعداد من غير الصفر. اذا اي عدد خديتيه راه كاين الموجب ديالو كاين السالب ديالو في المجال. صافي. اشنو تنحسبو؟ دونك هذا الشرط الاول ديما محطوطه اف لناقص اكس اشنو تيساوي؟ اف لي اكس ديالي شناهي؟ هي اكس زائد واحد على اكس. نكتبوها هي الاولى نعوضو. يلاه اكس زائد واحد على اكس. صافي. غنمشيو غنكتبو اف لي موان اكس. شنو هي اف لي موان اكس؟ فين ما كان اكس غنعوضو بموان اكس. اشنو غتعطيني؟ هاد اكس غيولي موان اكس وهاد اكس غيولي موان اكس. صافي. هاد البلوس مع الموان تيولي الموان، اذا غتولي موان اكس موان واحد على اكس. غنعمل بهاد الناقص. الا عملنا به اشنو غتعطينا؟ نعمل به نعملو بالناقص، يعني هاد الناقص ما يبقاش غتولي اكس وهاد الناقص غيولي زائد واحد على اكس. وشنا هي هادي؟ هي اف لي اكس تعطات ليا. إذا غنكمل هنايا دونك اف لي ناقص اكس، اف لي ناقص اكس اشنو غتساوي؟ غتساوي ها ناقص كاين وهادي شنو هي؟ هي اف لي اكس دو اف اي امبير. إذا الشرط ديالنا تحقق، حيت ديما امبير خص يكون اف لي ناقص اكس تيساوي ناقص اف لي اكس. ثم السؤال الثالث سهل حتى هو. اشنو قال لنا السؤال الثالث؟ مونطري كو اف لي واحد على اكس يساوي اف لي اكس. يعني غتحسب الصوره ديال واحد على اكس خصك تلقى نيت راه هي الصوره ديال اكس. اذا غنطلق غنقول اون اشنو عندنا؟ هذا السؤال الثالث اشنو عندنا؟ عندنا اف لي اكس تيساوي اكس زائد واحد على اكس. صافي. اشنو بغينا نكتبو حنايا؟ بغينا نكتبو اف لي واحد على اكس. هادشي اللي قال لنا بغا اف لي واحد على اكس. اذا فين ما كان اكس غنعوضو بواحد على اكس. باش تبان لكم الامور نديرو بلون مغاير.
اكس عوضتو بواحد على اكس، اذا هاد اكس تا هو يتعوض بواحد على اكس زائد واحد غيبقى، وهاد اكس باش نعوضو تا هو بواحد على اكس. صافي. اذا شنو غتساوي؟ دابا غنقادو الحساب ديالنا، واحد على اكس زائد العدد عدد كسري، دونك واحد على اكس هي الاول في المقلوب ديال الثاني، اذا واحد في المقلوب ديال الثاني هي اكس على واحد. صافي. اشنو غتساوي؟ غتساوي واحد على اكس زائد واحد في اكس هي اكس على واحد هي نيت اكس. إلا قبل هاد جوج اعداد غتساوي اكس زائد واحد على اكس. وشنو هي هادي؟ هي نيت اف ل اكس. بكل بساطة. إذا سهلة. بقى لينا السؤال الأخير. montrer que 2 est une valeur minimale. هنا دائما تنركز لكم على هادي، حيت مهمة دائما تتحط لكم في الفورمولا. اشنو بغا؟ عندنا اف ل اكس تتساوي اكس زائد واحد على اكس. بغينا اف montrer que 2 est une valeur minimale. اشنو تتعني 2 est une valeur minimale؟ يعني اش؟ يعني ان اف ل اكس صافي مينيمال سوبيريور او ايكال ا 2. هادي اشنو تتعني؟ دونك ملي كنقولو 2 est une valeur minimale de f، ça veut dire que f ل x راه كبر من جوج. وإلا بغيت نبين هادي يكفي نحسب الفرق ديالهم، f ل x ناقص 2 خصو يكون أكبر أو يساوي صفر. دونك إلا حسبتي الفرق ديالهم ولقيتيه موجب، إلا حسبتي الفرق ولقيتيه موجب، هذا يعني أن f ل x كبر من جوج، هذا يعني بأن 2 يكون فالور مينيمال. صافي؟ إذا بحال نبداو حنا من الدال. إذا إلا بينا بأن الفرق ديال f ل x ناقص جوج كبر من صفر، هذا يعني أن f ل x كبر ما يساوي جوج، هذا يعني بأن 2 يكون فالور مينيمال. إلا تعطاتك فالور ماكسيمال راه العكس، f ل x غتولي صغار من 2، يعني الفرق ديالو غيولي صغار من صفر. صافي. إذا مينيمال أكبر، ماكسيمال أصغر. إذا هي اللي غنبينو. إذا اش غنحسبو؟ غنمسح. اشنو قلنا؟ قلنا غنحسبو اف ل اكس ناقص 2. اشنو غنكتبها هنايا؟ اف ل اكس ناقص 2 صافي تتساوي اف ل اكس هي هاد العدد اكس زائد واحد على اكس ناقص جوج. واش راه هاد العدد واش تنعرفو واش موجب ولا سالب؟ ما تنعرفوش. تنعرف بان اكس دونك المجال عليه هو صفر بلس لانفيني. ممكن نقول بان اكس موجب، واحد على اكس موجب، ولكن بارابور جوج ما عرفناش واش كبر ولا صغر من جوج، مازال ما عرفناش. اذا اش غندير؟ غنوحد المقامات. المقام واحد هو اكس، اذا اكس غنضربو في اكس غتعطينا اكس او كاري زائد واحد غيبقى، وجوج غنضربو في اكس هي جوج اكس على اكس. صافي. هذا عرفناه موجب، ولكن الفوق ما عرفناش واش موجب ولا سالب. اذا غنمشيو غنضربو الاشاره ديالو. كيفاش غنضربو الاشاره؟ بدلتا. الا بغيتي تزيد تقادها قادها هي الاولى اكس او كاري، جيب حداها جوج اكس عاد زائد واحد باش تعطينا بولينوم دوزيام دوغري ولا ايكواسيون دو دوزيام دوغري بحال بحال. اذا شنو غندير؟ غناخذ الفوق هنايا موجب. علاش؟ حيت عندي المجال موجب صفر بلس لانفيني، هذا موجب اكس سوبيريور او ايكال زيرو. اذا عرفناه موجب، اذا اللي بقى لنا هو الفوق. نشوف الفوق اشنو عندي؟ اكس او كاري ناقص جوج اكس زائد واحد. كيفاش غندرسو الاشاره ديال هذا؟ كيفاش غنعرفو واش موجب ولا سالب؟ غنحسبو دلتا. دائما غنحسبو دلتا. شنو غتعطينا دلتا؟ هي بي كاري ناقص 4 ا سي. اشنا هي ا؟ اشنا هي بي؟ اشنا هي سي؟ ا هي واحد، بي هي ناقص جوج، و سي هي واحد. إذا بي كاري هي ناقص جوج او كاري هي 4 ناقص 4 في واحد في واحد هي واحد. إذا غتعطينا 4 ناقص 4 هي صفر. صافي. لقينا دلتا يساوي صفر. واشنو تعطينا إلا تعطينا دلتا يساوي صفر؟ شنو تقول لنا القاعدة؟ حنا بغينا طابلو سين. دونك غنديرو طابلو سين. إذا هنايا إكس هنايا إف ل إكس. صافي؟ كي داير الإشارة
ديالها. دونك هنايا المجال اللي خدمنا فيه هو صفر بلس انفيني. إلا لقيتي دلتا يساوي صفر، هذا يعني بأن الإشارة ديال هاد اف لإكس، الإشارة ديال اف لإكس هي إشارة أ، سين دو أ، ها هي. دائما دلتا سين دو أ، ديما دلتا يساوي صفر، يعني هذه الإشارة هي إشارة أ. كي دايرة الإشارة اللي هنايا؟ إشارة موجبة. صافي؟ إذا هذا العدد فهو عدد موجب. كل لقيتي دلتا أصغر من صفر هي إشارة أ. دونك هنا راه كاين حل لواحد، راه كاين حل. دونك هنا راه كاين الحل إكس واحد يساوي ناقص بي على جوج أ. ناقص بي هي 4 على جوج هي جوج. إذا صفر جوج يمكن ندير هنايا جوج تتنعدم فيه. دونك هنايا إشارة أ سين دو أ وتالي سين دو أ. صافي؟ إذا كي داير الإشارة ديال أ فهي موجبة وهنايا موجبة. كل لقيتي دلتا سالب مباشرة إشارة أ في المجال كامل. كل لقيتي دلتا أكبر من الصفر غيكونوا جوج الحلول، إشارة أ عكس إشارة أ بين الجذرين. صافي؟ خارج الجذرين هي إشارة أ، ما بين الجذرين عكس إشارة أ. إذا كي لقينا هذا العدد لقينا بأنه موجب، هذا المجال دائما هو موجب، إذا غنقول بأن هذا موجب. إذا هذا موجب. صافي؟ إذا العدد كامل فهو عدد موجب. إذا غنقول ليه دونك f de x moins 2 supérieur ou égal à 0, alors f de x supérieur ou égal à 2. Ça va, il y a d'où 2 est une valeur minimale de f. Donc, nous avons un تمرين يكون واضح ونتلاقاو في التمرين إن شاء الله.